لا إقامات ولا شيء، وخضرة وزي ما أنت شايف، شوفت عينك يعني. تعتقد لوهلة بأننا خارج المملكة العربية السعودية، لكنني الآن أتواجد في الرياض، وبالتحديد في حي البطحاء، لنزيح اللثام ونكشف الحقيقة. تمرد للعمالة في حي البطحاء، وافتقاد للبوصلة، وضرب بالقوانين عرض الحائط، ولسان حال العمالة السائبة يقول: لا مكان للخوف في هذه البقعة من خرق القوانين التي أقرتها الجهات المسؤولة. توجهت إلى أوكارهم لأرى تلك المناظر التي تشمئز منها النفوس وتبين حقيقة هذه العمالة. تعال ايش بيع هنا؟ تعال يا باي، ايش بيع هنا؟ تعال ايش بيع؟ القذارة في أبهى حلة تجدها هنا، وكر آخر يقوم بنفس العملية القذرة، ولكن هذه المرة تحدث لنا وكانت المفاجأة. ايش سويت هنا؟ أنا جيجي. ها؟ أنا جيجي. وايش سويت هنا؟ ايش صوت هذا؟ أنا جيجي. هذا الحين أنت يذبح صح؟ الحين يذبح هذا؟ باعة متجولون يبيعون بضاعتهم بثمن بخس وبأعلى درجات القذارة، خضروات وفواكه توضع بجانب القمامة وأخرى في وسطها، وآخرون يبيعون ما يسمى التنباك دون خوف من أحد. أنت الشغل هنا؟ لا ما في. ها؟ لا ما في شغل هنا؟ لا. أنت ما في بيع هذا؟ لا نفر ثاني. ليش بيع؟ أنت يعطي هذا نفر طيب الحين؟ لا نفر. أنت وين روم؟ من وين أنت؟ لا أنا روم. أنت من وين؟ أنا بنغلاديش. نفر ثاني هذا. أنت أنا غلطان ولا ما أنت غلطان؟ غلطان. غلطان؟ أيوه. لم ينتهي الأمر عند هذا الحد، فلقد كان للعمالة مخالفي نظام الإقامة نصيب من هذا المكان الذي يغص بالمخالفات. حين أنت ما في هوية ما في إقامة.